عليكم. مبروك للمنتخب الوطني المغربي. اولا المنتخب الوطني المغربي اللي ربح اليوم ب4-1. المنتخب ديال الجزائر غندويو عليه، اللي اليوم خرج واحد التصريح في الاتحاد الجزائري لكرة القدم، بداو بالشكا والبكا تا هما، قال لك بانه الارضية الميادين عيانه وعلى كيتسائلوا علاش كيلعبوهم في العشيه. غنهضروا على يا لهوي يا لهوي دي ليلتك سوده، المنتخب ديال الفراعنة واللي تعادل بمشقة الانفس بسبب التصريح ديال عز الدين اوناحي. donc خالوطه جالوطه، ولكن ما عرفتش مني غنبداو بحاجة زوينة. اليوم غنقولوا مبروك للمنتخب الوطني المغربي لكرة القدم، بعد الشاطئ يربحوا ب4-1 الخوت، لاعبين بطوله دولية وديه في البرازيل وربحوا لي اليوم المنتخب ديال ميريكان ب4-1. المنتخب المغربي اللي كيوجد الاستحقاقات الجاية ان شاء الله، عنده مدرب سنغالي، المدرب السابق ديال المنتخب ديال السنغال، مبروك عليهم. وغنبقاو في المنتخب المغربي، ولكن غنمشيو للكرة وغنمشيو la Côte d'Ivoire.